بسم الله. بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم. هذا أول بث تجريبي في القناة. راح نحل اليوم تمرين عن المكثفات. أرجو إبلاغي إذا كان الصوت واضح وكل شيء والصور والسؤال واضح أمامنا. اكتبوا في الملاحظات أو في الدردشة. هل الصوت واضح؟ جميل، بارك الله فيكم. انشروا لزملائكم. لحظات وبنبدأ إن شاء الله. ما راح نطول، لحظات فقط. معنا اليوم مسألة حاليا، دقيقة وبنبدأ. معنا مسألة في المكثفات. إذا عندكم أي استفسار حطوه مؤقتا. ننتظر البقية ينضموا، وإن شاء الله راح نشرح التمرين. إذا عندكم استفسار اطرحوه هنا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. نرحب بكم في قناة الفيزياء للصف 11 و12. الآن راح نبدأ حل هذه التمارين أو هذا التمرين اللي أمامنا. طبعا تمرين لل12 في توصيل المكثفات وإيجاد الشحنة وفرق الجهد أو السعة. طيب نبدأ. بسم الله وبه نستعين. في الدائرة المقابلة 3 مكثفات موصلة كما هي موضح. قيمة المكثفات الثلاثة C1 C2 و C3. تمام، اللي هي 4 مايكرو فاراد، 6 مايكرو فاراد و3 مايكرو فاراد. تمام، متصلة بمصدر جهد 12 فولت. إذن الإبسلون اللي هي القوة الدافعة 12 فولت. إذا تم شحن المكثف C1 كاملا، إذا تم شحن المكثف C1 كاملا مثل ما هو واضح في الشكل.
تمام. أنا جالس أشرح السؤال الآن كما هو واضح في الشكل. إذن كان المفتاح في البداية إذا تم شحن المكثف C1 كاملا بإغلاق المفتاح للجزء الأيسر، إذن كان أغلق في الجزء الأيسر هنا وشحن المكثف. تمام، هذا في الجزء الأول. ثم أغلق المفتاح للجزء الأيمن من الدائرة، يعني بعد ما خلاص شحن المكثف، الآن المكثف مشحون. تمام، الآن المكثف مشحون، الآن في موصل في الجزء الآخر اللي هي في الجزء الأيمن. الآن أصبحت الدائرة اليمنى مغلقة. هذا هو السؤال، هذا هو شكل السؤال. إذن في البداية شحن المكثف باتصال المفتاح بالجزء الأيسر من الدائرة، بعد ذلك أغلق الجزء الأيمن من الدائرة فأصبحت الدائرة هذه. طبعا C2 و C3 مكثفات غير مشحونة، الذي شحن فقط هو C1. إذن الآن C1 يحتوي على الشحنة نسميها Q1. تمام. طبعا قبل ما ننظر إلى المطلوب في المسألة واحد ألف وباء وجيم، يجب أولا نتأمل الشكل ونتأمل المعطيات. إذن نحن معانا المكثفات، تمام، ومعانا فرق الجهد اللي هو 12 فولت. الآن ننتقل إلى أول نقطة مهمة الآن ممكن إيجاد الشحنة، وهو المطلوب ألف. أوجد الشحنة المختزنة على المكثف C1. إذن هو يريد Q1 عندما شحن بواسطة المصدر. إذن المطلوب هنا Q1. طبعا الQ من قانون السعة، Q1 تساوي C1 مضروبة في V. طبعا فرق الجهد متساوي مع المصدر، وهنا نقطة مهمة ننتبه لها. لماذا فرق الجهد متساوي؟ لأنه لا يوجد اتصال مع هذا المصدر إلا المكثف C1، فبالتالي فروق الجهد راح تكون متساوية في هذه الحالة. تمام، ولأنه لا يوجد شيء آخر في الدائرة، هنا لا يوجد شيء وهنا لا يوجد شيء، فبالتالي فروق الجهد راح تكون متساوية مع المصدر. إذن فرق جهد المكثف يساوي فرق جهد المصدر. إذن الفي راح تساوي 12، فرق الجهد هنا راح يساوي 12 فولت. خلاص، إذن نعوض تعويض مباشر. C1 معانا اللي هي قيمتها 4 مايكرو فاراد من معطيات السؤال، ضرب 12 راح تساوي 48 مايكرو كولوم. تمام. هل واضح أم عندكم أي ملاحظة؟ تمام. بس أنا أحب أتأكد أيضا قبل لا أستغرق في الحل. جميل. إذن 48 مايكرو كولوم، هذه هي قيمة الكيو1. الآن في الجزء الثاني من السؤال ماذا حدث؟ تم إغلاق المفتاح من الجزء الأيمن. الآن المكثف C1 غير متصل بالمصدر. تمام. أرجو أن ما يكون في يعني دردشة كثيرة. خلونا نركز في المسألة. إذا كان في أي استفسار سأترك لكم المجال في النهاية. تمام. خلونا نستفيد من هذا البث، وأيضا نستفيد من هذه المسألة أكبر قدر ممكن. تمام، جميل. إذن الآن الدائرة مفتوحة، اليسرى مفتوحة مثل ما تلاحظوا، والدائرة اليمنى هي المغلقة. الآن هذا المكثف يعمل كبطارية. المكثف هذا يعمل كبطارية. ليش؟ أو كمصدر، لأنه يحوي على السعة ويحوي على الشحنة ولديه فرق جهد. لكن ماذا سيحدث؟ لأن C2 و C3 غير مشحونين، إذن في هذه الحالة سيتم شحن هذه المكثفين، ستنتقل الشحنة Q1 إلى المكثفين
ليست كلها، بعض سيتبقى في المكثف C1. طيب ماذا نفعل الآن علشان نكمل باقي المسألة؟ إذا نحن انتهينا من ألف، أوجد الشحنة المختزنة على C1، أوجدناها، إذا هذه Q1 خلاص انتهينا منها. هذه هي إجابة السؤال ألف. ننتقل الآن إلى باء. ما المطلوب في باء؟ المطلوب في الباء الشحنة المختزنة على المكثف C2 بعد غلق الجزء الأيمن من الدائرة. إذا الجزء الأيمن من الدائرة سيغلق، C2 سيتم شحنها بسبب الشحنات وفرق الجهد اللي موجود على C1 اللي هو المكثف الأول. طيب نحن كيف ممكن نجيب الشحنة؟ الشحنة نجيبها بالقانون التالي: Q تساوي Q2 C2 ضرب ال V. طبعا الC2 معانا معطاه في المسألة اللي هي 6 مايكرو فاراد. جميل، لكن ال V ما معنا. ننتبه هنا في نقطة مهمة: فرق الجهد للC1 ما راح يكون 12، راح يتغير. ليش أستاذ راح يتغير؟ لأن الشحنة راح تتغير. جزء من الشحنة ستنتقل إلى المكثفات اللي هو C3 و C2، فبالتالي الكيو بتتغير وفرق الجهد بيتغير، ما راح يكون 12 لما يكون متصل بالمصدر، لكن الآن ما متصل بالمصدر، إذا بالتالي الفي راح تتغير والشحنة أيضا راح تتغير. تمام؟ طيب ماذا نفعل الآن؟ راح نوجد حل وسط. ما هو الحل الوسط؟ راح نوجد سعة مكافئة للاثنين. أستاذ ليش نوجد السعة المكافئة؟ لأن بيتكون لدي مكثفين، المكثف C1 والمكثف الجديد اللي راح نوجد قيمته، وبالتالي في هذه الحالة C1 أنا هذه بسميها C4. C4 اللي هي تشمل C2 و C3 المكافئ للC2 والC3. لما أوجد المكافئ وإيش راح يكون؟ راح يكون فرق الجهد V1 يساوي فرق الجهد V4. خلاص سميناها 4. طيب جميل، إذن راح نوجد C4، أنا سميتها C4. إذن C4 بما أنه توالي، إذن نحن راح نستخدم الكسور. إذن 1 على C4 راح تساوي 1 على C2 اللي هي 6 مايكرو فاراد زائد C3 اللي هي 1 على 3 مايكرو فاراد. تمام؟ نجمع ونحصل على C4. طبعا هنا اختصار ممكن نختصر. C4 ماذا ستساوي؟ ستساوي حاصل الضرب على حاصل الجمع، 6 مايكرو فاراد ضرب 3 مايكرو فاراد تقسيم 6 مايكرو فاراد زائد، إذا حاصل الضرب في البسط وحاصل الجمع في المقام. أستاذ متى نستخدم هذه الطريقة؟ لما يكون عندي كسرين فقط. لما يكون عندي كسرين استخدم هذه الطريقة، حاصل الضرب على حاصل الجمع. وانتبهوا ان C4 كانت في المقام واصبحت في البسط. تمام؟ اذا 6 في 3 بتعطيني 18 مايكرو تربيع فاراد تربيع تقسيم 9 مايكرو فاراد. اذا النتيجة راح تساوي 18 على 9 راح يعطينا 2. التربيع يلغي المايكرو والفاراد يلغي التربيع، راح يبقى 2 مايكرو فاراد. تمام؟ إذن هذه قيمة C4. طبعا نحن جبنا C4 الآن، لكن يتبقى لدينا إيجاد الشحنة. ما معانا الشحنة، نرجع إلى الشكل هنا، الشكل الجديد هنا اللي أوجدناه نحن أسفل هنا. نحن قلنا أن ال V1 تساوي ال V4، فروق الجهد متساوية، صح؟ طيب هنا في ملاحظة بسيطة ومهمة. الشحنة Q1 اللي أوجدناها هنا اللي هي 48 مايكرو كولوم راح تتوزع على الاثنين، راح تتوزع على المكثفين اللي هو C1 و C4. بيكون معي Q1 و Q4. إذن هنا قاعدة معانا الآن اللي هي الآن هذه الكيو راح أسميها أنا الآن كيو توتال.
لأن هي الشحنة الكلية الآن هي اللي راح تتوزع على الجميع هنا. طيب أيوة يا عبد الله، لو عوضنا الحسابة بعدين نقلب. طبعا الطريقة الرياضية، خذ الطريقة الرياضية اللي تناسبك طبعا الين تتعود على الحسابة وطريقة إجراء العملية الحسابية، فخذ الطريقة اللي تناسبك. هذه طريقة استثنائية اللي شرحت لك إياها لما يكون معي كسرين فقط. إذا الكيو توتال وش راح تساوي؟ راح تساوي كيو 1 اللي هي للمكثف الأول زائد كيو 4 اللي هي للمكثف الثاني، لأن هذه هي الشحنة الوحيدة المتوفرة، راح تتوزع ما نقول بالتساوي اعتمادا على قيمة السعة. إذا كيو توتال راح تساوي كيو 1 زائد كيو 4. كم الكيو توتال؟ 48 مايكرو كولوم تساوي كيو 1 زائد كيو 4. طبعا ما نلخبط مع هذه الكيو 1. هذه الكيو 1 لما استخدمنا الدائرة اليسرى، الآن نحن نستخدم الدائرة اليمنى، ملاحظين؟ فبالتالي بتكون هذه المعادلة الأولى. طيب تمام. وش نستفيد نحن الآن؟ نستفيد أن فروق الجهد متساوية. قلنا V1 تساوي V4. طيب نيجي نعوض من الV ماذا تساوي؟ الV تساوي Q على C. إذن Q1 على C1 تساوي Q2 أو Q4 عفوا على C4. أولا بدأنا من هذا المنطلق. ما هو هذا المنطلق؟ أن فروق الجهد متساوية. أستاذ ليش فروق الجهد متساوية؟ لأن التوصيل على التوازي بين المكثفين، فالتوصيل على التوازي فروق الجهد تكون متساوية. تمام؟ هل واضح الصوت والنقاش واضح أو المسألة واضحة؟ إذا حد عنده استفسار ممكن يحطه. نعم البقية جميل ممتاز. طيب نكمل. إذن فروق الجهد متساوية، نحن عوضنا بفرق الجهد Q1 على C1 تساوي Q4 على C4. نعوض بالQ1 ونعوض بالC1. طيب الQ1 ماذا تساوي الQ1؟ أنا راح أعدلها هنا باللون مغاير أو باللون الأخضر هنا أعلى. الQ1 ماذا ستساوي الQ1 هنا؟ من هذه المعادلة هنا أعلى Q1 ستساوي 48 مايكرو كولوم ناقص Q4. أستاذ ليش عملت هذه الحركة؟ علشان بنعوضها هنا، بنعوض هنا. تمام؟ إذن الآن لحظات. إذن الآن نعوض الQ1 هنا. وش بتساوي؟ لاحظوا معي الQ1 تساوي هذا المقدار الQ1. تمام؟ إذن بتساوي 48 مايكرو كولوم ناقص Q4 على C1. كم الC1؟ الC1 معطاه في المسألة اللي هي 4 مايكرو فاراد. تمام؟ تساوي هذا الشطر الأيسر، الشطر الأيمن Q4 تقسيم C4. C4 لا ننسى الC4 هذه الجديدة اللي أوجدناها. تمام؟ كم قيمتها؟ قيمتها هذه 2 مايكرو فاراد. تمام؟ تقسيم 2 مايكرو فاراد. طيب الآن لاحظوا أن في هذه المعادلة المجهول الوحيد هو Q4. المجهول الوحيد هو Q4. طيب خلاص نضرب وسطين في طرفين ونوجد الQ4. طبعا هنا أنا سأحتاج إلى بعض الاختصار بسبب المكان. طبعا في بعض الاختصارات ممكن نجريها.
لاحظوا أن المايكرو في الطرف الأيسر تلغي المايكرو في الطرف الأيمن هنا في المقام، والفاراد تلغي الفاراد أيضا. تمام. وسطين في طرفين، راح نحصل على المعادلة التالية. بيكون 4Q1 4Q4 تساوي، إذن هذا 4 ضربناها في الQ4، 2 نضربها في 48، راح نحصل على 96 مايكرو كولوم. تمام. دقيقة. طبعا الاثنين نضربها في 48 ونضربها في Q4، إذن 2 في 48 حصلنا على 96 مايكرو كولوم، و2 في Q4 بتكون سالب 2 Q4. نحل المسألة ونوجد ال Q4. سالب 2 بتروح الطرف الآخر بالموجب، راح يكون 6 Q4، وهنا راح يتبقى 96 مايكرو كولوم. إذا ماذا فعلنا في السالب 2 Q4؟ حولناها الطرف الآخر بالموجب، جمعناها مع الأربعة أصبحت 6. إذا Q4 نقسم الطرفين على 6، إذا راح هذه الستة بتلتغي، بيتبقى في الطرف الأيمن 96 مايكرو كولوم تقسيم 6. إذا Q4 راح تساوي، نوجد الآن Q4 راح يساوي 16 مايكرو كولوم. تمام. إذن هذه هي قيمة الشحنة المختزنة في المكثف C4. تمام. هنا في نقطة مهمة لازم ننتبه لها، ممكن تجاوبوني على ذلك. هو طالب في السؤال باء طالب الشحنة المختزنة على C2، ونحن جبنا الشحنة المختزنة على الاثنين على C4. فالآن كيف نقدر نجيب الشحنة المختزنة على C2؟ أفيدوني بإجاباتكم. نعم. طلاب 11 إن شاء الله ربي يمكنني وأستطيع أرفع لكم مقاطع قريبا في السقوط الحر، فدعواتكم بالتيسير. طبعا نحن نستقبل أسئلتكم عبر حساب الانستغرام، وأيضا عبر مشاركاتكم في القناة. ممتاز، أحسنت يا أنس، أظنك أنس، لأنه توالي تكون نفس الشحنة. ممتاز. إذا انتبهوا معي هنا في الأعلى، هنا أعلى يسارا. إذا Q4 راح تساوي Q2 وراح تساوي Q3 هنا. ليش أستاذ؟ لأنهم موصلين على التوالي، ومن مميزات التوالي أن الشحنة الكلية اللي هي Q4 تساوي Q2 وتساوي Q3. إذا نحن جاوبنا على السؤال بهذه النقطة. نيجي نضيف أن 16 مايكرو كولوم هي نفسها Q2 المطلوبة في المسألة. إذا نحن كذا جاوبنا على الجزئية باء. طيب، إذا وش فعلنا؟ نحن أوجدنا السي توتال هنا، بعد ذلك استخدمنا هذه الميزة اللي موجودة في التوصيل على التوازي أن فروق الجهد متساوية. استفدنا أيضا أن الكيو توتال هي كيو 1 زائد كيو 4، وبعد ذلك عوضنا بدلالة الكيو 4 في هذه المعادلة هنا، وجبنا قيمة الكيو 4. كيو 4 هي نفسها كيو 2 وهي نفسها كيو 3. إذن بهذه الطريقة نحن جاوبنا على الإجابة باء، أو على الجزئية باء. طيب، ننتقل إلى الجزئية ج. فرق جهد المكثف C3. الآن نأتي إلى المكثف C3 هنا. C3 نلاحظ تعويض مباشر فقط. ليش أستاذ تعويض مباشر؟ لأن الشحنات مثل ما قلنا متساوية، Q2 تساوي Q3، إذن الشحنة متوفرة وتساوي 16 مثل ما جبناها. أيضا
السعة متوفرة، C3 هذه معطاة في المسألة. تمام. إذا تعويض مباشر، نوجد الجزئية ج. إذا في الجزئية ج V راح تساوي Q على C. أنا أعوض مباشر هنا عشان المكان بس. إذا V تساوي Q على C. إذا V راح تساوي كم الQ؟ الQ هي نفسها قلنا 16 مايكرو كولوم تقسيم اللي هي السعة، 3 مايكرو فاراد. تمام. إذا 16 تقسيم 3 مايكرو فاراد. تمام. إذا 16 تقسيم 3 راح نحصل 5.33. هذه هي الإجابة. إذا الفولت بيساوي 5.33. أنا أعتذر على المكان، لكن بسبب، خلينا نوضحها، راح تساوي هنا 5.33 فولت. تمام. إذا نحن هكذا، لحظات نحاول نوضحها شوية. تمام. إذا فرق الجهد راح يساوي 5.33. تمام. إذا وش فكرة الجزئية ج؟ فكرة الجزئية ج هي تعويض مباشر، لأن الشحنة التي تمر في C2 هي نفس الشحنة التي تمر في C3، فالسي جبناها الشحنة اللي هي 16 مايكرو. السعة متوفرة لدينا C3. خلاص، وش اللي متبقي؟ متبقي فرق الجهد، وهو المطلوب من المسألة. إذا نحن جاوبنا بهذه الطريقة على فرق الجهد للمكثف C3. طبعا هكذا انتهينا من المسألة. يعني هذه المسألة تحوي على مجموعة من الأفكار، سواء في التوصيلات التوالي والتوازي، هذا رقم 1، أو في التعويضات، نعوض المتغير بدلالة الثاني مثل ما عملنا مع الشحنة. طيب، إذا هكذا جاوبنا على الجزئية ج وانتهينا من المسألة. استقبل استفساراتكم وأسئلتكم. نعم، تفضلوا. نريد درس المقذوفات إن شاء الله. طبعا القناة فيها بعض المسائل، وأيضا في الاختبارات، مسائل الاختبارات فيها مواضيع متنوعة، فارجعوا إلى مقاطع الاختبارات. وإيش تقصد يا محمد أن التيار ما يتغير؟ هنا ما في تيار. الدائرة اللي فيها المسار اللي فيه مكثف لا يحوي على تيار، إلا إذا كان قصدك الشحنة. إذا كان المفتاح مفتوح يعني التيار يساوي 0. صح، لأن ما بيكون يمر فيها تيار. صحيح رستاقي. نعم. آخرين، أستقبل سؤال. أيوة يا ملاك. أستاذ لو سمحت نريد بث لدرس المقذوفات إن شاء الله. ربي يمكنني وأعمل لكم هذا البث، أو أيضا أرفع لكم مقاطع ثانية. أتمنى التركيز مبدئيا الآن على المسألة اللي أمامنا عشان نستفيد ونفيد الآخرين. فإذا حد عنده أي استفسار أو أي ملاحظة يفيدني الآن، أو يستفسر لكي نصل إلى الفائدة الكبرى من هذا البث. ما في طريقة ثانية لحل السؤال باء اللي هو الشحنة المختزنة قصدك؟ لحظات. كطريقة ثانية حاليا ما واضح أن في طريقة ثانية. ليش؟ لأن نحن ما عندنا فرق جهد السعة. لو معنا فرق جهد السعة يكون أسهل، لكن ما معنا فرق جهد السعة، فبالتالي نحتاج نوجد السعة المكافئة ونساويها ب يعني فرق جهد السعة الجديدة اللي هي C4 اللي أوجدناها بفرق جهد C1. تمام.
عبد الله أستاذي القوانين في المكثفات وأيضا في القوة الدافعة ما تتغير. أستاذي القوانين في المكثفات وأيضا في القوة الدافعة ما تتغير، صحيح؟ وضح يا عبد الله. محمد البادي أستاذي هل بيخفوا منهج الثاني عشر؟ هذا ما سنراه في القريب العاجل إن شاء الله، نحن لا ندري أيضا، ننتظر. أستاذ إذا تم شحن المكثف بالكامل هل يكون شيء تيار؟ لا يوجد تيار. سؤال جيد يا محمد. أول ما يشحن بالكامل التيار صفر. طبعا عملية الشحن هي ما تأخذ دقائق، هي لحظات فقط أو أجزاء من اللحظة. تمام. أستاذ لماذا يقول لنا أن المكثف مشحون شحن كامل يعني يكون التيار يساوي صفر؟ نعم يساوي صفر، لأن إذا جينا إلى المكثف، تعال انظر إلى المكثف C1 مثلا. المكثف C1 لا يوجد اتصال بين اللوحين، لا يوجد بينهم اتصال. إذا كيف الشحنات ستنتقل؟ الشحنات ما راح تنتقل، وبالتالي التيار يساوي صفر. إذا وين راحت الشحنات؟ الشحنات تستقر في اللوح الأول، ويعني الموجب في لوح واحد والسالب في اللوح الثاني. تمام يا رستاقي؟ أستاذ في مسائل غير هذه أو خلاص؟ اليوم خلاص، بس استقبل أسئلتكم. هو في الواقع كان بث تقريبي لأنها أول مرة أعمل بث تقريبي، وإن شاء الله لاحقا راح نضبط هذه البثوث وتكون يعني منظمة وتستفيدوا منها أكثر ما يمكن. طبعا نحن نجهز هذه البثوث أيضا لما تقترب مواعيد الاختبارات عشان تستفيدوا منها. هذا درس ما فهمنا من أوله، كيف أفهمه؟ مثل كيرشوف. طبعا استفيدوا من المقاطع اللي موجودة وارسلوا أسئلتكم عبر الحساب إذا عندكم أي استفسارات. طبعا هنا نقطة مهمة، طالب اللي ما فهم أو الطالب اللي ما فاهمه يعني تبدأ عليها أو عليها أن يبدأ حتى بالسؤال السهل، وبعد ذلك يناقش المعلم أو يناقش المعلمة. انتظر عبودي، انتظر شوية. عبد الله راح تنزل في الانستغرام أو شيء انك تبث أستاذ؟ هذا البث محفوظ في اليوتيوب ما في الانستغرام، لأن بعض الطلاب صار يشتكيوا أنه صعب المتابعة عبر الهاتف. أستاذ خبرونا متى تفتحوا عندك حساب الانستا عشان نعرف. حساب الانستا موجود في الصفحة، أول الصفحة يعني في الهيدر في بداية القناة موجود الحساب ومفتوح منذ فترة، بس ترسلوا ولما أكون أنا مستعد للرد أرد عليكم. مواعيد البث غير منتظمة الآن. طيب حسابي موجود في الهيدر في واجهة القناة. طيب نرجع إلى عبودي يقول عيد الجزئية باء. طبعا طريقة التواصل هي فقط حساب الانستغرام، تمام؟ فتواصلوا عبر حساب الانستغرام لأي تفاصيل إن شاء الله. البث محفوظ إن شاء الله بإذن الله. طيب الجزئية باء يريد الشحنة المختزنة على السي2. نحن ماذا فعلنا يا عبودي؟ نحن خذينا أولا السعة المكافئة. خلينا أغير اللون هنا علشان يكون أوضح. تمام، نحن غيرنا السعة المكافئة، يعني أخذنا السعة المكافئة هنا. أستاذ ليش خذيت السعة المكافئة؟ علشان تكون بالتوازي مع السي1. ملاحظ هنا بالتوازي مع السي1. وبعد ذلك وش نستفيد من هذه الميزة؟ فروق الجهد متساوية. تمام، لما تكون فروق الجهد متساوية لاحظ هنا استفدنا فروق الجهد متساوية، استخدمنا هذه المعادلة. طبعا قبل ما نستخدم هذه المعادلة ونوجد الكيو 4 استفدنا من معادلتين أو من خطوتين. الخطوة الأولى جبنا السعة المكافئة، الخطوة الثانية جبنا هذه المعادلة. السي1 بعد ما تشحن الشحنة راح تتوزع على الاثنين، الشحنة راح تتوزع على الاثنين، وبالتالي كيو توتال تساوي كيو1 زائد كيو4، ومنها استنتجنا هذه العلاقة. هذه العلاقة تمام، هذه العلاقة استفدنا منها هنا، وبالتالي جبنا قيمة الكيو 4. ما أدري إذا واضح عندك يا عبودي. على العموم خذينا الكيو 4
جبنا قيمة الكيو 4. إذن الشحنة التي تمر في الكيو 4 هنا فوق هي نفسها الكيو 2 هي نفسها الكيو 3. أستاذ ليش؟ لأنها هذا من خصائص التوالي، الشحنات متساوية، وبالتالي نحن جاوبنا على الجزئية ب. طبعا هذه الملاحظات عبودي كثير ما يعني تأتيني حتى في المدرسة، حتى هنا في الانستغرام أو في القناة. ما أعرف كيف أذاكر الفيزياء. المذاكرة الفيزياء بالقلم. امسك القلم وابدأ، يوما ما ستصل وتتمكن من هذه الجزئيات وهذه القوانين. لا يعني ما تقف وأنا ما فاهم. ابدأ بالحركة، تحرك، سواء بالحل أو اذهب إلى الأستاذ أو اذهب إلى الأستاذة واسألي، وبالتالي إن شاء الله أو ارسلوا في الحساب، وإن شاء الله شيئا فشيئا راح تكون الأمور واضحة. هذه الأمور لا تأتي في عشية وضحاها، تحتاج إلى وقت وصبر. البث محفوظ إن شاء الله. هاجر، ما وش أعيد يا هاجر الآن؟ عد. أرجو خلاص تتابعوا المقطع علشان نشوف بقية الأسئلة. محمد الباري، أستاذ عندك نصائح لمذاكرة الفيزياء أو الاستعداد للاختبار؟ في مقطع في الانستغرام في الاي جي تي في عن كيف أذاكر الفيزياء، فبالتالي ارجعوا له إن شاء الله بتستفيدوا منه. كان لقاء مع مهندس، فارجعوا له. طيب، أرى أن نحن مرينا على جميع النقاط، كانت هي تجربة وللاستفادة. الآن لحظات ونوقف البث، وإلا إذا كان حد عنده الاستفسار يخبرني. طبعا يا أحمد هذا اللقاء فجائي بسبب التجربة، لأنه بث تقريبي مثل ما وضحنا، حتى يعني في آخر لحظات رفعنا في الحالة في الانستغرام. أستاذ، نتمنى أنك تعلمنا كيف نحل مسائل تكون داخلة فيها درس قانونا كيرشوف والمكثفات، يعني المسألة اللي يكون حلها عن طريق استخدام قانونا كيرشوف، ولكن داخلات فيها المكثفات. نعم فهمتك، يعني مسألة تحمل الاثنين، كيرشوف والمكثفات. نعم تمام بإذن الله، هذه نقطة مهمة. أيوة فهمتك. زين أستاذ، في محذوفات بنعرف لاحقا، وحدي ما أعرف. أعزائي الطلاب، بارك الله فيكم. نتوقف هنا. شكرا على متابعتكم، ونوقف الأسئلة ونوقف الدردشة وننتهي من هذه الحصة. إذا حد عنده أي استفسار ينتقل إلى حساب الانستغرام. شكرا وبارك الله لكم.